ماكل، ما مسوي رجيم. لعد هذه اللي اكلها بس هدفت. هاي موني، هذا بطني. بطنك. ايه، انا مسوي رجيم، ما اكل، بس هاي بطني اكلتها بطني. لا تصير شر على نتعشى وياك. هاي انا ما اكلتها، مو هاي بطني، هي بطني. هاي بطنك اكلتها؟ انا ما مسوي رجيم، ما اكل. سوي رجيم. ايه، بس هاي بطني ما شاء الله ما تقصر والله. فاصوليا. صدق شنو كمية. رجيم؟ فاصوليا اثنين ضربت، شنو رجيم؟ هاي واحد، هاي اثنين، شنو رجيم؟ ما اشتهي، ما اشتهي. نوبه جايبين تمن اضافي منزلين علي، ما حد ياكل، معودين. لو جايبين كل نظافة وما حد. يابا تعبت. طبعا لا تنسوا شباب الاندومي علي باريس، بس هم قال لازم تاكل من عنده، انت لازم باليوم تاكل من اندومي علي باريس. طيب ومشى عنده، ومع ذلك هو لا بركة اندومي عادي، مو شغله بالخارج، عليه بالداخل. تفتح الكيس لقد ربحت تاهو، بيه تهوات اثنين، بيه فلوس، بيه هدايا، كلش بيه. واي مصممين، اي واحد يصمم ويجيب مليون مشاهده ياخذ ايفون، ويجيب 150 الف ياخذ باسكل من علي باريس. يعني ما طار شحن بعد، تريد عمي؟ اندومي علي باريس واحد عراق، خوش حكي. باسل ان شاء الله راح اوزعكم هدايا اندومي علي باريس. ترقبوا باسل ان شاء الله، انا بالشارع، احفظوا اسئله، خلينا اندومي على صفحة. طبعا شباب راح نمسكم مسابقة التليفون.